السلام بنات، j'espère راكم بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم جيتكم فيديو جديد، ma journée في الدار، واش درت اليوم من الصباح حتى للعشاء في الليل. Donc راح نبداو اليوم ب le petit déjeuner. درت un œuf عظمه مع un pain complet et fromage nature, aussi مع un thé sans sucre et yaourt nature. هذا هو le petit déjeuner تاعي على الصباح. C'est très très rare نشرب حليب، حليب وقهوه, donc c'est très très rare. مشني vraiment très fan, mais ça m'arrive de temps en temps. Voilà, كيما راكم تشوفوا اليوم هذا هو ال début journée تاعي، واش درت اللي خليتوهم لي. Merci beaucoup. Je prends en compte de tous les commentaires تاعكم. J'essaie de répondre le maximum. كان شي بنات قالوا لي احكي بالعربية. Les filles, j'essaie de faire le maximum اني نحكي بالعربية. Mais voilà. Il faut savoir que في la chaîne هذه راح نحكي, j'essaie le maximum اني نحكي عربية, mais راح تاني نحكي en français. Donc aussi كاين وحده كتبت لي commentaire، قالت لي كل, voilà, كل دقيقه تقولي voilà voilà، قتلتينا. Donc ça m'a fait énormément rire. Merci pour le commentaire, tu m'as vraiment fait rire dès le matin. J'essaie quand même de répondre à tous les commentaires, j'essaie نحكي عربية le maximum. ولا كان غلط في حاجة صحولي, normal, je prends les critiques constructives avec plaisir. Voilà, كيما راكم تشوفوا راني je range le thé تاعي Lipton, thé menthe. ومن بعديكا j'ai fait mon ménage. J'ai pas pu vous filmer le ménage, du coup la journée تاعي كيفاش درت et cetera, le ménage, parce que mes enfants راهم في الدار في les vacances et tout, donc صعيبة شوية عليا اني نفيلمي مع الدراري صغار et tout معايا في الدار، صعيبة. Donc c'est pour ça راني حكمت لكم vraiment الحوايج اللي اساسيين على الصباح، واش درت تاني l'après-midi, la sortie اللي درتها مع ولادي في ال parc, et le soir, le repas تاع le soir اللي درتو, donc lasagne اللي راح تشوفوها في اخر الفيديو. كنت تكملوا اخر فيديو راح تشوفوا la recette تاع lasagne اللي حطيتها. Vraiment, c'est une très très bonne recette. خاوتي، واش نحكي لكم، منين الصباح وانا نجري، النهار عدى يطير. ما باليش نتوما تاني لكن نهاركم يعدي يطير، mais بصح شفتوا هذيك الخرجه مع الدراري تاع صح تعب، بصح كي يكونوا فرحانين ويلعبوا في الحديقه ننسى كل شيء، التعب تاع النهار كامل ننسى كل شيء، الدنيا وما فيها. كي تلميهم وتفرحيهم، على بالي كاع المامات الامهات اللي راهم يتابعوا فيا راهم حاسين باللي واش راني نقول. قولي لي في les commentaires, est-ce que انتم تاني نهاركم يخلص هكذا بالجري ولا بجري ولا غير انا؟ قولوا لي en commentaire, ça c'est uniquement pour les mamans. ودرك دخلت الكوزينة، قلت ندير حاجة خفيفة ويحبوها كاع ولادي. Comme vous prenez soin de vous, voilà, ولا تروحوا directement ترقدوا. انا non, contraire, la douche, je prends soin de moi, des masques et tout. ما كنشرب كاس تاي نرتاح به راسي، نهار chargé، ومن بعديكا نشوف les commentaires، نطلع نخش YouTube, portable شوي شوي شوي، من بعديكا نرقد. شوفوا، قولوا لي نتوما كيفاش ديروا. هاد النهار جاز بزاف شباب بوجودكم معايا. إذا عجبتكم الفيديو، حبيتو نزيد نشارك معكم روتينات هكا، ما تنسونيش بال j'aime وال like وتشتركوا في القناة باش تكبر لمتنا. تهلاو في رواحكم وفي وليداتكم وفي والديكم تاني، ونتلاقاو ان شاء الله الى فيديو جديد. ما تنسونيش بال like والاشتراك ورسولي على الجرس هذاك. نقول لكم شوفوا حتى الاخر le résultat تاع la lasagne كيفاش خرج، وشوفوا تاني l'avis تاع ولدي واش قال على la lasagne. خليتكم une petite vidéo اللي ولدي يقول فيها son avis، عجباته. ما تنسونيش البنات ب like واشتراك في القناة، ونقول لكم مع السلامة إلى فيديو القادم. سلام. Vas-y, goûte. Ah, c'est chaud. Doucement. Goûte et dis-moi ce que t'en penses. Mmh. Bon. Trop bon. C'est vrai? Ouais, مليحة bien. Super, maman.